751. اقري لي هذا العدد. 7400 أربع. 7400 أربع. عافية. 63. وردة. تعال شوف حالها صح لو غلط. 3 ناقص 4 يصير؟ شو تسوي؟ عدد 9. لعد ليش ما مسويتها؟ وحالة بكيفك ما ادري شلون. ها ايش قد اخلي صفارة لازم؟ يلا كملي الحل، يلا حسامح. 4190. اكو 90؟ 9. عيدي لي اياه. 7109. ايش قد تخلينا نروح ايش تبارك؟ 9. أنا حليت أول وحدة صح لو غلط؟ صح. مو؟ تبارك أنا حليت أول وحدة. ايش قد تخلين نفسك هسه؟ إذا حسبتي حطيش مسألة هاي قدامكم كلكم، إذا عرفتيها خلي لك 10، إذا ما عرفتيها خلي لك 6. يلا. أريد 14 ناقص 7. ناقص 7. يلا حسبي لي 7 وأنا خليها واحسب المن 14 وأوقف ورا 7. منا نحسب من الصغير ورا 7. 7 8 9 10 11 12 13 14. ايش كم اصبع لل 14 نوقف؟ 7. صدق. ها؟ ايش قد اعطيها شمس؟ ليش؟ زين انا اذا ما اخلي لها 9 يعني يصير؟ يعني اذا انا ما خليتها 9 يعني شنو انا سويت هنا؟ وعدت وسويت اني من اخلي لها 9. اي قلت يعني من اخلي لها 9 يعني شنو؟ ايش سويت اني؟ وعدتها قلت لها اذا عرفتي تحلين هذا خلي لك 10، واذا ما عرفتي تاخذي 6 نفس الحل السابق مالتك الخطا. ايش قالت لي هي؟ قالت اي 6 حل الصح، انا ما اريد اخليها 9 يعني انا ايش سويت بهالحالة؟ اريد واحد يقول لي ايش سويت؟ ها؟ وعدتها، ايش سويت اني من وعدتها وسويت وراها؟ ها؟ ما وفيت؟ والما يوفي بالوعد الله يقبل بيه؟ لا. يعني لازم اخلي لها 10. ليش اخلي لها 10؟ لان انا قلت وعدتها، مو لان انا وعدتها. وعد الحر دين، وعد الحر دين. يعني ايش قد اخليه؟ 10. حط 10 بروحك. صفقوا روحكم لين وقفتوا. بدو البنات الحنينات اللي يوقفون الصديقات. وشغله واحدة عجبتوني انه احنا من نوعد احد لازم نوفي، لان وعد الحر دين دين. فهمتوني؟ Okay 10.